صالي جيسبر que vous allez bien. معكم سفير الكميري فيديو جديد. الا كنت اول مره كتشوف لاشين يوتيوب ديالي ما تنساش دير واحد اشتراك باش توصلك كل جديد. كل ما يخص البيولوجيا بصفه عامه، وما تنساش دير واحد جيم هكا كتشجعونا نعطيو اكثر. بعد ما حطيت لكم يعني لي سيونس اللي شنو خاصك تعرف في لي سيونس ديال التي بي، فقررت نحط لكم هاد لي كيسيون ديال التي بي لعل وعسى يساعدوكم ولا تقدروا تلقاوهم في لي زيكزام ديالكم. المهم اول حاجه غادي نبداو بلي كيسيون ديال تي بي. بالنسبه للتي بي راه كيشكل واحد تقريبا، كاين لي فاكولتي يعني على حساب لي فاكولتي يقدر يشكل لك حتى 50%، ولكن الاكثريه ديال لي تي بي كيشكل 25% اللي كيكون ديال اس 2. يعني فاش غطلعوا الاس 3 اس 4 هذاك الشيء كيولي التي بي انه يشكل لك 40%. عرفت شنو هي 40%؟ راه ما بقى لك والو تفاليدي الموديل. المهم خاصكم تخدموا في لي تي بي مزيان. كاين اللي كيديروهم يعني غالبيه الاحوال يعني كيديروا ليكزامان ديال التي بي بوحدو، عاد كيديروا ليكزام فينال. هذيك كتكون حسن، يعني كتكون انك تفكيت يعني من التي بي كما كنقولوا عاد كتشد. ولكن دابا مع الحجر الصحي وماشي الحجر الصحي، يعني مع القرايه ولات عن بعد ديستونس، راه صعيبه شويه يعني كيخليو كلشي حتى مع ليكزام فينال. واخا المهم يعني حاولوا تفاداو هذا المشكل، حاولوا يعني تراجعوا ماشي شي حاجه بزاف. راه يعني باش كيخلوه لك مع ليكزام فينال راه غادي تحط شي حاجه سهله، ما يحطوش لك شي حاجه معقده بزاف. اول حاجه اللي يقدر يسولوك يعني هي لا ديفينيسيون ديال لي بروتوزويغ. لا ديفينيسيون ديال البروتوزويغ غتنفعك في ليكزام فينال وتنفعك هنا، يعني ضروري خاصك تحفظها، حافظها ولا محفظها. لي ديفينيسيون اول حاجه هي دوني لا ديفينيسيون ديال لي بروتوزويغ. علاش درت لكم ديجا شفنا يعني في الكور، يعني بلا ما نعاود نكتبها. والسؤال الثاني بطبيعه الحال قال لك كيل كولورون دوات اون اوتيليزي بور اوبسيرفي لي فاكيول بولساتيل. يعني شنو هو اللون اللي كتاخذ لي فاكيول يعني فاش آه، كيل كولورون دوات اون اوتيليزي اللي كتوتيليزنا باش نشوفوا يعني لي فاكيول بولساتيل. شنو هو داك اللون؟ يعني راه تكونوا درتو ديجا تي بي، غتقدروا تكونوا شافتوا ولا قالت لكم بخوف. يعني غتقول لي اون دوات اوتيليزي لو بلو دو ميثيلين، لو بلو دو ميثيلين. غايقول لك عاوتاني السؤال الثالث، قال لك اكوا سيرفون تريتوسيت شي لي باراميسي، فغتقول لي لا ديفونس بلس اترابي لي بروال. هنا قال لك هنا السؤال الرابع قال لك ديكريغ اون ديتاي، يعني تكتب لنا اون ديتاي لا باغاي اورينير دو بواسان. يعني هاد لي كيسيون راه ديال لي زيكزام، راه ما جبت حتى شي حاجه من راسي. ديكريغ اون ديتاي لا باغاي اورينير دو بواسان ديال الكتكوت. ديجا قلت لكم يعني في السيون داك باش درنا لي سيونس ديال التي بي، قلت لكم خاصكم تعرفوا لا باغاي اورينير ديال لي بواسان راه تري امبورطون، ولا باغاي جينيتال مال ولا باغي جينيتال بصفه عامه. المهم حاولوا هادشي كامل تحفظوا، راه قالك هنا اون ديتاي، يعني تكتب هذاك الشيء اون ديتاي. اي فوالا هنا. علاش ما كتبتش لكم هنا؟ ديجا شفناه يعني في داك الفيديو اللي قبل من هذا. انا كنحاول نعطيكم غير لي كيسيون اللي كتحطوا هنا. قال لك كيل لي لورغانيت دو كيل اورغانيت، شنو هو العضي دو لا ديجيستيون دو لا باراميسي افيفو اوبسيرفي اون تي بي. شنو هو يعني العضي ديال الباراميسي اللي شفنا اوبسيرفي اون تي بي؟ فبطبيعه الحال العضي اللي شفنا في التي بي فهو لافاكيول ديجيستيف. اي فوالا غنشوفوا السؤال اللي من بعد من هذا، سؤال 6. بالنسبه للسؤال 6 قال لك كيلي لو رول دي فاكيول بولساتيل دو لا باراميسي. شنو هو الدور ديال لو فاكيول بولساتيل؟ فغتقول لي لا فاكيول بولساتيل اسيوري لا ريسبيراسيون لوسموريغيلاسيون اي ليكسكريسيون، تو سامبلومون شي حاجه سهله. هنا قال لك كيل كولورون دوات اون اوتيليزي بور فوار لي سيل دو لا باراميسي، باش نشوفوا هذوك لي سيل يعني هذوك الشعيرات ديال لي باراميسي. تقول لي لي غول رياكتيف يودو يودور، راه ديجا دارتهم البروف، دارتهم لكم البروف يعني حاولوا تشوفوا. وهنا قال لك اخر حاجه 8، ديكريغ لا مورفولوجي دو لا باراميسي. ديجا وريتها لكم يعني المورفولوجي اكسترن ديال الباراميسي، ضروري قلت لكم خاصك داك الشيء تابعك والله ما حفظي وتهنى. وبالنسبه لهنا كيسيون 9 عفوا ماشي 8، قال لك لي بياس دو سكوليتيك. عندنا لي تيرجيت لي ستيرنيت لي بلوريت، يقدروا يسولهم لك يقول لك كي لي 3 بياس دو سكوليتيك. وهنا كي لي لو رول دو سوال، يعني الدور ديال السوال، فهو الفلتراسيون بطبيعه الحال هذه راه سهله. والمورفولوجي دو بواسان، يعني دو بوسان ديال الكتكوت، يعني المورفولوجي اكسترن ديال لي بواسان. هنا غنشوف واحد الفاكيول بولساتيل اوسوسيون، يعني واحد الاسئله هادو ماشي ديال ليكزام غير اوسوسيون، فيقدروا يسولوكم مثلا على الفاكيول اوسوسيون. فتقول لي ليكستريميتي دو كور دو لا باراميسي، فين كتواجد يعني ليكستريمي لي زيكستريميتي دو كور دو لا باراميسي. هنا لورغاني ديجيستيف والنيوتريسيون، عندنا فيستيبيل وبيرستوم، وعندنا فاكيول ديجيستيف.
هنا هادشي اللي كاين يعني في في الأسئلة اللي تقدروا تلقاوهم في لي زيكزام. إلا